رقم أمي مسجل هون بتليفون خالته. عم يرن. شو مرتاحة ببيتك الجديد؟ ايه مرتاحة كثير، لأنه هنيك مستحيل تحطي لي مخدرات بنوب. شو قصدك؟ منار منار أمي أمي منار. امرأة، يوميا 6:45 المساء على ال MTV.